ما تقول عن 100,000 أويغوري ضمن هذه المعتقلات، أنا أظن وعندي بعض المعلومات شبه موثقة أنها أكثر من هذا العدد بكثير. يعني يتراوح بين 500,000 إلى 800,000 في كل أويغوريا، في كل تركستان الشرقية. بعدين هذه المعسكرات هي تسمى معسكرات إعادة التربية السياسية. فهذه المعسكرات مثلا الذين داخل هذا المعسكر أكثر من 20 شخص في غرفة واحدة، وبعدين كل يوم يعني في هذه المعسكرات نظام شبه عسكري. الصين تقول إنها تحارب في تركستان الشرقية 3 القوى. أولا النزعة الانفصالية، طبعا بتعبير الصيني النزعة الانفصالية. ثانيا التطرف الديني الإسلامي. ثالثا الإرهاب. أعطيك مثال، أبسط مثال، مثلا بين الذين دخلوا في واعتقلوا وزجوا بهم في هذه المعسكرات. أريد أن أقول لك قبل ذلك، أعطيك مثال، فارق التوقيت بين العاصمة الصينية بكين والعاصمة التركستانية أورمشي ساعتين. بعض الناس ضبطوا ساعتهم على التوقيت أورمشي، فاعتقلوهم وزجوا بهم في المعسكرات هذه. لماذا؟ اعتبروا انه توقيت ساعتهم بتوقيت أورمشي يعني عندهم نزعة انفصالية. ما رأيك؟ يعني يعملون كل شيء يريدون بدون أي قانون، بدون أي محكمة، بدون أي شيء. يعني أحرار في اعتقالاتهم وفي ظلمهم وفي إبادتهم للشعب الأويغوري الإثني مثلا، العرقي والثقافي. أنا أعتبر كل هذه جرائم ضد الإنسانية. يعني مستعمر يريد إلغاء هوية المستعمر، الشعب المستعمر الأويغوري تركستاني الشرقي، ومن ثم إبادة جماعية وتطهير عرقي. فلذلك المجتمع الدولي لازم لا يقف مكتوف الأيدي تجاه هذه الجرائم، جرائم ضد الإنسانية، ولازم تعمل شيء. لازم توقف كل هذه الجرائم، ومن ضمنها أيضا إيقاف وإلغاء وقفل معسكرات اعتقال هذه.